علاش مشيتي عند بابا؟ شكون اللي قال لك تمشي تهضر معاه؟ قلتي ليه باغي تزوج بيا، واش انت حماق؟ اش بينك وبينه؟ انا ما كنبغيكش. سمحي لي في السوقه، انا النية ديالي كانت مزيانه، كنت باغي غير نمشي نهضر مع باباك باش نبين لك باللي انا باغي المعقول ومسؤول على كلمتي. عرفتي اشنو؟ غدي ديرها زبيبه صافي، حتى الخدمة غدي تخرج منها. غدا غدي تمشي عند بابا وتقول ليه صافي ما بقيتش باغي تخدم معانا، تفهمنا؟ من افضل نبقوا بعاد على بعضيتنا، والله اسهل عليك في بلاصة اخرى، وعافك نساني من حياتك. صافي عشيري، باباك دار لك saisie. ايوا شنو غدي دير دابا؟ المهم ها هو دفتر ديال الارقام بنات، واخا هاد بنات كاملين ضحكتي عليهم امسخوط. صافي بركة من داك الضحك الباسل، خلينا ونشوفوا شنو غدي نديرو دابا. يا ربي لقى شي بنت الناس في هاد الدفتر. ايوا شنو غادي ندير مع داك الولد؟ مده اللي عطيتو كتقرب تسالي ومازال ما لقى بنت ناس. انا راه خايف عليك يا مراتي من بعد ما نموت تضيعي مع هاد الولد ويضيع هاد الخير معاه. علاش كتقول هاد الهضره؟ الله يطول لينا في عمرك ويخليك لينا تاج فوق راسنا. ان شاء الله ولدنا غادي يلقى بنت ناس اللي غادي تغيرو ان شاء الله، ما تخافش. صباح الخير السي الحاج، بغيت نقول لك واحد الحاجه، قررت انني صافي ما غاديش نبقى خدام هنا، اسمح لي السي الحاج. هاد القرار ماشي ساهل عليا، ولكن هادشي اللي قرار كاين. ماشي شنو غادي ندير دابا؟ هاد بنات اللي كنصوني عليها كيعرفوني ضحكت عليها، والمشكل ان الوقت اللي عطاني بابا مبقى فيه والو ويسالي. فينك عشيري؟ لقيت لك حل، هبط صاحبي، عندي لك واحد ال plan غادي يعجبك بزاف، ما تعطلش عليا راني كنتسناك. الامريكان عافاكم ما تضربوش لنا ام الدنيا. طالعة شحال من حبة وبالعة، وحركي داك الطرف، حركي حركي داك الطرف، وحركي داك الطرف، حركي حركي داك الطرف.